هي الحاجات اللي على الجنب دي. يلا بقى. تعالي هنا عندي الهدوء نضيفة زي الفل. بسم الله ما شاء الله. والبط بكام يا مغطيه عشان ما يطيرش؟ 28. الجوز بكام الرومي يا انا عايزه ايه؟ ده البكيني ده صح؟ والله ما شاء الله. ربنا يرزقك يا رب. ربنا يرزقك. بكام الجوز من ده يابا؟ لا 25. ايوه صح. وده فين؟ هو ده حلو زي الفل. ربنا يصلح لك حالك. ده حاجه نظيفه بصراحه. ربنا يرزقك يا رب. 65. 65 انت وذكر يديك حاجه مضمونه ان شاء الله باذن الله. ربنا يرزقك. تعالى بكام؟ عسل يا ربنا يرزقك. تشتري يا مستعده بيصوروا. ربنا يرزقك. نشتري ان شاء الله. بكام الرومي ده يا ريس؟ بكام الرومي ده يابا؟ الحكم كل المال وصار معايا بط عندي وز الجر والصغار وعندي كده بقالي 3 سنين ما بقنيش وبعيط بدون عندي وبط اهو. بس انا هشوف السعر عشان ما تزعليش. طب بصي بقى. طب بصي الوز. الله اكبر الاول. الله اكبر. وبعد كده انت كرري بقى يا عسل. انا بقول لك انا مش عامله حسابي المره دي. الله اكبر. ده ابن كام يوم ده يا ام؟ 15 يوم. اللهم صل على النبي. دول دي ب 120 ودي ب 180. ده عسل اخضر بس. ترسيم اخضر. ما ده 180. ودي ما شاء الله. ولا اسبوع بس زي دي. ده ده برسيم. ده حاجه زي الفل نظيفه والله. ربنا يرزقك يا رب. ربنا يعينك. والبط ايه عندك؟ ده جاب 3 جواز وفاضل 65. بطيه جميله من البيت. مش عامله البط بتاع البيت احلى. بكام الجوز ايه؟ 120. 21 ل 25. 180. عامله ايه؟ بكام الجوز عندك يا ام؟ بسم الله ما شاء الله حاجه نظيفه. احنا مجربين تربيتك على فكره. ده زي الفل. بسم الله ما شاء الله. سواء بط او فراخ بناخد منك حاجه زي الفل. حاجه نظيفه. ده ربنا يرزقك يا رب. حط لهم شويه اكل بيجعانين. ودي عندك الفراخ فرش ولا جوز؟ كيلو. البرابر يعني لو خدتها قدام منها قد ايه تبيض ان شاء الله؟ البرابر يعني لو خدتها دلوقتي بقى قدامها قد ايه؟ حاجه نظيفه زي الفل. تعالى يا محمد يلا.
ربنا يرزقك يا حبيبتي. والله ده اللي الصبح عماله غزه. لا ما تغزغزش حرام عليك. بكام الوز ده ياما؟ والله على انه وجبنا دول دحاهم. لا دحيه وانتهر معه وكنت على بعض مش يشربوه ولا تنفخي ولا تعملوا ولا تعملوا. ومية مية. بكام ياما قلت لي؟ 160. اجيب لهم النهارده. ايوه شريتين ولا شريتين هيقطعوا 20 جنيه. لا يقطعوا ولا هيقطعوا. خلي بالك ما انت تنفع. كنت يا قمر. تعالي نشوف كده القرايه. دي تربيه دي يا ام احمد؟ ايه عامل كام الجوز؟ السنه عندك دي كنت من غير كلام ب 80 جنيه. ب 80. واحده ب 40 لتر. حلو كده؟ ومعانا كبير شويه اهو. ما شاء الله. الواحده ب 70. ب 70 الواحد. مش بالوزن ده. على توزيني وزيني. هتوزني بكام الكيلو؟ يديكي ب 55 زي ما هو جاي. يلا. والله زي ما هو جاي ب 55. ده حلو نضيف زي كوره الفل. والله اكبر ده ومثله. دكتوره. عايزه كام واحده ربنا نزلهم؟ يرزقك يا أم يا رب. ربنا يرزقك. ربنا يعينك. عايزه الصغير شوف انت عايزه الصغير بكام؟ ربنا يعينك ويقويك على تربيتك واكلك. كنا جايين ندور على جيوب كبيره للذبح ما لقيتش في السوق اللي هي البيضه. الكبيره البيضه؟ مفيش. في بيضه يا ام عارفه اللي هي ام عرف بس ديوك. مفيش ديوك ام عارفه هتلاقي ده كان الرز الكبير لكن ام عارفه كلها بأرض. ايوه. كلها فراخ لكن انت عايزه اجيب امهات بقى. ايوه الله ينور عليك. الفرخه 170 170 الفرخه. الفرخه نفسها الحاجه ولعتنا. بس الفرخه احنا بتتاكل على الديك. لا ده الديك حلو فيه لحم هنا ما نضيف. بيتاكل عشان احمر خالص والله. الفرخه بتديك روح وبتديك سمنه لكن الذكر بيقطع احمر خالص خالص وما بيبقاش زي الفرخه. ايوه الصراحه صدقيني بكلمك انت ما بيبقاش فيه دهنه. لكن الفرخه عشان هي فيها اسمين هتديكي شوربه. بتديكي شوربه لكن ده كان بيبقى احمر كده ما بيبقاش حد ياكل. عندك حق. السلام عليكم. ايه الرومي ده يابا؟ ايه الرومي؟ ده نضيف زي ربنا يرزقها يا رب. نشوف كده بس. ماشي يلا. هجيب حاجة من قدام وارجع لك.